في الشتاء تاع لاني 2019 بديت ندير كالكو فورماسيون كيما قلت لك. اوتيك سي ان كلوب اللي ما تحبش وانت تيفولوي فيه. تسمى بارك فيك كيما قلت لك اشاك فوا ترفد لازم ترفد. هذه هي تسمى على بالي باللي بالك لي كلوب سيونتيفيك كامل هكا تتعلم وتعاون الناس باش يتعلموا. انا بديت نعاون الناس باش يتعلموا الديزاين، بديت نعاون الناس باش يتعلموا لي باس تاع الديزاين، باش يتعلموا لي باس تاع اليو اكس. ان سيرتان مومون بدينا نديرو دي فورماسيون تسمى الكرون بوبليك كيما قلت لك. اوتيك عندها دي زيفينمون اللي تعرض فيهم لي مومبر اكسترن باش يبارتيسيبيو، محلوله تسمى لي انسكريبسيون محلولين كامل الناس. انا في هذوك لي زيفينمون وليت كيسحقوا حاجه في ديزاين يعيطوا لي. ان سيرتان مومون ولاو دوطر كلوب ثاني ولا دوطر اورغانيزاسيون ثاني يعيطوا لي. بديت نخدم شويه النيتورك تاعي، بديت نتعلم كيفاش تباسي لا كونيسونس هذيك اللي عندك، باسكو تكون عندك معلومه وتعرف تبارطاجي المعلومه هذيك سي جوج عفايس مختلفين توتالمون. ماشي كامل الناس اللي يعرفوا يقدروا يعلموا، وش بونس بلي الناس كامل يقدروا يبارطاجيو هاد لافي معايا. هذه مفروغ منها. ما قلت لك وما بصح ما عندهمش الميثود باش يبارطاجيو المعرفه هذيك مع الناس. اسلام كاينه كيستيون اللي راهي تقول واش هو اليو اكس يوزر اكسبيرينس، واش هو؟ الوغ اليوزر اكسبيرينس ديزاين فيريزينا الكونتوني ما سهلوه لنا بسطوه لنا حلويه قلبوه بالدارجه. بيان سور تفضل. بيان سور. شوف اليوزر اكسبيرينس ديزاين هو حاجه اللي كيفاش راح تخدم الاكسبيرينس تاع السيد كي يكون يستعمل المنتوج تاعك ولا البرودوي تاعك ولا السيرفيس تاعك. باسكو علاش دوك حنا كل ما نستعملوا حاجه، الناس اللي راهي تشوف هذا اللايف دوكا راهي ترفد حاجه ايموشنال اون كالكو سورت. تسمى ماشي غير واش راهي تشوف، مي ليكسبيريونس اللي راهي تقارديها على واش راهي تشوف. وهذه الحاجه اللي تقعد لها في راسها من الغد ما شاء الله قبل ما تولي اللايف تاع زيد خمم. الحاجه اللي راح ديتيرميني اسكو تولي ولا ما توليش هي الاكسبيريونس اللي داتها لا بريمير اوتيليزاسيون تاعها اللايف هذا. اوكي باسكو اللايف نقولوا باللي برودوي منتوج، هذه هي صح. ناخذوا ان اكزومبل البيبان عندهم يوزر اكسبيرينس تاعهم. كاين بيبان اللي يتحلوا ديريكتومون، تما ماشي لازم تجوز البوانيه تاعك هذاك باش يتحلوا، وهادو نقدروا نصيبهم في لي ريستورون باسكو الناس جينيرالمون في لي ريستورون كي يخرج من الكوزينه باش يروح لداخل لي ريستورون يكون راه في الديبلا اكسيتيرا، ما يقدرش يحل الباب هو بيدو. تما واش يدير؟ يتكى على الباب يحلها ويجوز بلي بلا هذوك. راك فاهمني؟ هذه سي اون اكسبيريونس بريسيز لهذاك الدومين تاع لي ريستورون. كاين بيبان اللي يتحلوا لداخل، كاين بيبان اللي يتحلوا لبرا. العيون باغ اكزومبل علاش فيهم الحاجه هذيك من الفوق اللي تحلها وما كاش فورم واحده اخرى؟ ولا باسكو كي تحلها هكاك ديريكتومون سي بلو فاسيل تحلها بيديك بلا ما تستعمل يدك كامل. ولا راك فاهمني؟ تسمى جميع حاجه في هاد الدنيا عندها ليكسبيريونس تاعها. دوك هذيك ليكسبيريونس تقدر تكون ديزايني مليح، تقدر ما تكونش ديزايني مليح. هذا ما كان وهاد الحاجه تقدر تطبقها على كلش. تقدر تطبقها على لابليكاسيون تاع ياسر، كيما تقدر تطبقها على حاجه فيزيك، كيما تقدر تطبقها بيتاتر على ماكله ولا على فايس واحد اخرين اكسيتيرا. انا فاش سبيسياليزيت روحي سي في ديجيتال برودكت ديزاين، معناتها اليو اكس ديزاين صح في لي برودوي ديجيتال، معناتها لي زابليكاسيون و لي سيت ويب. الله يبارك فيك. كمال قال لهم اللي راهو حاب يتعلم اليو اكس راهو حاط لنا هاك uxdesignmasterclass.com والكود بروموسيونال كير CARE. ها مال ليكيب. كمال كثر خيرك خويا الزين، ان شاء الله راك بخير وكل شيء. هذا ثاني انسان واعر الله يبارك الشاب والله. غير ديزاينر ليكيب اللي راهو فيكم ديزاينر وحاب يطلع في اللايف ما كيحتاجش تقول لي يقول لي برك نبعث له لينك في البريفي ويكليك عليه يدخلوا على الراس. مرحبا
ناقشوا انتم لي بروفيسيونال في هذا الشيء، ناقشوا مع بعضكم على الراس والعين. كمل يا اسلام تفضل. دوكا احكي لي على لو رول. هنا وصلنا للرول تاع اليوزر اكسبيرينس. هكا شغل اللي يقول لك انا راني نخدم يوزر اكسبيرينس في ياسير. رول تاع اليوزر اكسبيرينس في ياسير سي انت تكون لا بيرسون اللي تعرف بون تقريبا نعرفوا واحد المفهوم طري رابيد هو يوتيليزاتور. يوتيليزاتور هما الناس اللي يستعملوا المنتوج ولا السيرفيس تاعك. اوكي تسمى باغ اكزومبل في ياسير الناس اللي يستعملوا المنتوج كاين دو جور، كاين لي شوفور بارتنر اللي يصوبوا بالناس، وكاين لي كليون اللي يركبوا مع هذوك لي شوفور. تسمى كاين دو جور تاعهم. الخدمه تاعك في ياسير اون طونك يو اكس ديزاينر هي تكون الانسان اللي يعرف لو بلوس هادو لي زوتيليزاتور، تعرف كلش عليهم، تعرف شنو اللي موتيفيهم، تعرف شنو الحاجات اللي يكرهوهم، تعرف كي يركب في ياسير وشنو الحاجات اللي يحبهم وشنو الحاجات اللي ما يحبهمش، تعرف لي زوبجيكتيف تاعو، تعرف اسكو يقدر يخلص طون ولا يقدر يخلص طون، تعرف تقدر نقول لك تعرف كاع واش لازم باش تقدر ديزايني له لا ميور اكسبيريونس. يو اكس ديزاينر خدمته بالمختصر المفيد هو يحط لوتيليزاتور في السونتر تاع الديزاين. تسمى جميع حاجه راك ديرها للبرودوي تاعك راك ديرها لهذاك لوتيليزاتور، ما راكش ديرها لروحك انت. ما ديرش واش يعجبك انت، ما انت عجباتك حاجه واك حاب ديرها ما ديرهاش، ماشي ما ديرهاش. بيان سور باسكو مش انت اكزاكتومون باسكو انت ماشي توجور هو لوتيليزاتور. طيح في ديكا وانت هو انت واحد من لي زوتيليزاتور. وهاد الحاجه عاونتني باسكو انا كنت نستعمل ياسير دونك اون كالكو سورت كانت عندي حاجه اللي يعيطوا لها امباثي. تسمى كنت على بالي واش يحسوا لي زوتيليزاتور هادوك كي يكونوا يستعملوا البرودوي تاعنا. والامباثي هذه سي كالكو شوز دو تري امبورطون عند لي يو اكس ديزاينر ولا عند لي برودكت ديزاينر اون جينيرال. كي تحس باليوتيليزاتور تاعك راح تقدر تمد له لا ميور اكسبيريونس بوسيبل. كيما قلت لك لو كان اللي يخدم الريستورون جامي شاف باغ اكزومبل الناس كيفاش يخدموا في الكوزينه وكيفاش لي سيرفور يخرجوا، لو كانوا دار لهم باب تنحل بالباص ولو كان الاكسبيريونس جات عيانه. مي كي على بالو باللي سيد سيرفور كي يخرج رافد في يديه ما عندوش باش يحل الباب، دار لهم باب اللي تقدر تك عليها برك وتنحل وحدها. راك فاهمني؟ هذه هي الامباثي. منين كنت تنسبيري انت يا اسلام؟ كيما قال خويا كمال ماشي لازم تخلص دراهم باش تعلم الديزاين. تسمى الديزاين اون جينيرال كو سوا اليو اكس ولا ماشي اليو اكس ماشي لازم تخلص دراهم. كاين عفايس بالك لي كيما يقول لك عفايس بوسي لي ما تقدرش بوتاتر تصيبهم باطل، مي اون ميم طون تقدر تعلم وين حبيت. تيما كاين لي بلوغ، كاين لي جروب كيما ان جروب. هذا سي ان جروب كبير بزاف اللي جوبونس جماعه الديزاين كامل يعرفوه. نيلسون نورمان جروب اللي تعلم فيه الديزاين. كاين كريس دو اللي انا بيرسونيلمون رول موديل تاعي كيما يقول لك. تسمى البنادم اللي علاش باسكو لو بوت تاعو سي بارطاجي كامل لا كونيسونس اللي عنده. بوتيتر ما عنديش اوطون دو كونيسونس كيما هو مي ماذا بيان بارطاجي كامل واش نعرف. دونك كنت نشوف لي فيديو تاعو ونكونسوميهم بزاف بزاف بزاف. كاين دوتر ديزاينر، كاين كتابات تاني، كاين بزاف كتابات في لو مون تاع الديزاين اللي ننصح بهم بزاف ناس. ليكيب اكتبوا واش راهو يقول. هو يقول انتم اكتبوا ليكيب اكتبوا في لي كومونتير ينفعوا بعضكم. تفضل يا اسلام تفضل. كيما قلت لك كاين لي شان فيسبوك، كاين لي شان يوتيوب، كاين بزاف لي شان يوتيوب اللي تقدر تعلم منهم. كاين هذه انتراكشن ديزاين فاونديشن اللي قلت لكم عليها اي دي اف، تقدروا تكتبوا اي دي اف برك تخرج لكم نورمالمون. كاين يو اكس بين اللي تقدر تعلم منها ثاني. بون نكتب لك لهنا تقدر تبارطاجي مع الجماعه صافا بليزير. يو اكس بين اللي تقدر تعلم منها ثاني. كاين ان جروب اللي تقدر تعلم منه ثاني. كاين ان جروب. كاين فريمون بزاف لي ريسورس وكل واحد من هادوما يعني اللي يمدلك حاجه بريسيس في الدومين تاعو. راك فاهمني؟ كيما انتراكشن ديزاين فاونديشن قديمه بزاف. دونك يمدلك ليكسبيريونس ويمدلك ليفولوسيون تاع اليو اكس، كيفاش كان كي خرج الايفون 1 وكيفاش راهو دوكا كي كاين الايفون 11 وشنو هما لي زيفولوسيون اللي صراو. ويقروك دي بروف اون طون ريال تسمى عباد لي قدام بزاف في الدومين. ما راهمش مسبونسوريزيني ولا باسكو انا خايف الناس يقول لك عطوا له ضرب باش يهضر على الاخر. لا حق يقال سبحان الله راك ربي باك ماشي تاع عطاء مالا ليكيب غير بروفيتيو
وغير شوفوا ليكيب انا ديما نقولها البوا تاع لي لايف انا نسي قد ما قدرت الحمد لله يا ربي الكريم ربي يوفق فينا باش لي لايف تاع زيد تخمم يكون عندهم بوا يوزن ثقيل بزاف البوا راه مربوط بزوج حوايج مربوط بالانفيتي الحمد لله يا ربي الكريم زيد خمم يجيب غير في الواعرين الحمد لله كثر خير ناسين وكثر خير كل الناس وراء الخفاء والحاجه الثانيه البوا تاع اللايف راه مربوط بلي كيستيون ثم عطيونا دي كيستيون اللي يكونوا فري ثقال وواعرين اللي يخرجوا واش كاين في راس الاسلام ولي لازم نعصره لازم نعصروه مانيش انا انتم ليكيب ما نعطيونا دي كيستيون واعرين بزاف اللي هو يفهمهم وانا ما نفهمهمش هذه هي ليكيب تفضل اسلام اسلام واش باغي زعما نزيدو نحكيو هكا زعما كيما نقولوا الا بغيت زعما انني حاب نطلع كالكو ديزاينر معاك يسقسيوك تجاوبهم وانتم احنا في حنا بالك غدوه تخدموا مع بعضاكم انه كاين معنا واحد يقولوا له سبحان الله يبارك بزاف قوي والله غير ما شاء الله هيا مرحبا بك صاحبي ايمن ان شاء الله اليوم السلام ورحمه الله مرحبا بك الحمد لله صح فطوركم صح فطورك ايمن يسلمك صافا شويه بس بون حبيت نسقسيك في حاجه اللي انا شغل جينيرالمون حاب نبداها هنا في الجزائر اللي هي كيما نقولوا كوميونيتي باراليل اليونيون ديزاينر تاع الاردن اللي حقا في ميدل ايست على ما كان دي بروفيسيونيل اللي قراو هنا في الجزائر ماشي سي في زعما نقولوا زعما دي ورك شوب لا جينيرالمون اوكي فهمتك شوف خويا ايمن هي علاش ما كاش باسكو في الجزائر باش تحل اون اكاديمي ولا باش تحل اون ايكول سي حاجه اللي ديفيسيل شويه علاش باسكو لازم لك اون بيرسون من الاكاديمي هما يبعثوها لك شوف جميع حاجه تدخل فيها البيروقراطيه ويدخل فيها عوامل خارجيه راح تعرقل لك بزاف مي حاجه في انترنت سي طري بوسيبل واذا راك حاب ديرها ننصحك ديرها وتلونسي وتحط الكونتوني كامل اللي قدرت يعني جامع بديتها وحدي يعني ديجا رانا ثلاثه متفاهمين لحد الان باسكو كاين حنا كيما راك تشوف كاين ناس دخلوا فيها تبزنيس في الديزاين بالك راك شفتهم وك على بالك واش كاين في الفيسبوك انا نشوفو كامل دونك على هذيك حبيت نعرف اسكو سي بوسيبل زعما باسكو كاين حنا انا بور مو راني نشوف باللي كاين فرق ما بين لي ارت دايركتورز تاع هنا اللي في الجزائر واللي فريلانسرز شغل كاين فرق ما بيناتهم فريلانسرز يخدموا وحدهم وارت دايركتورز ما عندهم دي كليون باينين تما ما كاينش هذيك تاع كونتاكت ما بيناتهم فهمتني فهمتك هي شوف باش يكون كي تقول لي ارت دايركتور اسكو راك تقصد ارت دايركتور في اون اجونس بيان سور نهضر على لي زاجونس صح هي شوف جينيرالمون يقدر يكون ان كونتاكت ما بين ارت دايركتور في اون اجونس و ان فريلانسر انا شخصيا خدمت اون طونك فريلانسر مع دي كرياتيف دايركتور في دي اجونس مي كيفاش خدمت معهم ما كانش عندهم بالك كان عندهم ان بوزوان وما كانش عندهم شكون اللي ريبوندي لهم على البوزوان هذاك تما كان عندهم ان بروجي في اليو اكس وما كانش عندهم ان يو اكس ديزاينر اللي يخدم لهم راك فاهمني سي بور سا كل ما تعلم اكثر كل ما راك تزيد الفاليو اللي تقدر تزيدها لهم راك فاهمني تما اون كيلكو سورت كل ما تعلم اكثر كل ما راك تزيد امكانيه حدود لي ريلاسيون ما بينك وما بين هذوك الكرياتيف ولا ارت دايركتورز باسكو علاش حنا في الجزائر الكوتي فريلانس بحد ذاته عنده الناس عندهم بيتاتر نظره مبدله على واش عندهم اللي هكا في ليطرونجي واش بونس كو تشاركني في الراي لهنا ان فريلانسر بيان سور ان فريلانسر لهنايا ولا مام شوف ما نروحوش بعيد ان فريلانسر هنا وان فريلانسر في فرنسا سي با لا ميم شوز اللي هيك عندهم ان ستاتيو تاع اوتو اونتربرونور لهنايا ان فريلانسر ما عندوش ان ستاتيو اللي يمكنو باش يدير باغ اكزومبل اون اسيورونس بيرسونيل ولا فايس كيما هادو راك تولي شغل تخدم ارت وركر هنايا اون كيلكو سورت راني فاهمك مي هي يقدر بيان سور يقدر توجور يكون كاين ان كونتاكت بينك وما بين لي ارت دايركتور تما ما كاش حاجه اللي تمنع شغل ما كاش حاجه اللي تمنع شغل لو فات كو يصرا ان كونتاكت بينك وبينهم واش يشجعك دير باش الا حبيت يصرا بلوس دو كونتاكت ما بينك وما بينهم سي اصدم هذا ما سلام صحه كامل واش راك خويا صباح لاباس الله يرضى بيان خو صافا انت لاباس تلاقاو الواعرين يا خويا تلاقاو الواعرين دونك جو مو بريزونت كمال لاغوب ديزاينر و je me lance في l'industrie تاع اليوزر اكسبيرينس et l'interface et membre de l'IDF
aussi دونك كاع واش تعلمت اليوزر اكسبيرينس من الاي دي اف كان ما j'ai fait plusieurs formations تما يبارك الله ما شاء الله. دوكا راني نخدم sur un projet d'une application qui va être lancée inchallah هنايا en Algérie pourquoi pas ailleurs. Donc je vais commencer par te poser une question خويا Islam. puisque enfin جاب لي ربي يهضروا لي عليك باسكو سي مي كوليغ داروا ديجا معك الاخر ديجيال زهير وتوفيق دونك عندي ندي على الخدمه ديالك تو حاب نقول لك على الاخر في اليوزر سيرش سي لا بروميير ايتاب تاع الاخر ديزاين ثينكينغ ولا اليوزر اكسبيرينس اسكو كوم جاب لي ربي سي الاخر يسير parmi les seuls ستارت اب اللي il respecte le process تاع اليوزر اكسبيرينس en Algérie sinon الاخرين presque ils zappent كاع لي زيتاب تاع الاخر تاع اليوزر اكسبيرينس est-ce que vous faites des interviews avec des utilisateurs potentiels صح avec كيما le même process تاع جوجل et tout le machin كيما وراو في الاي دي اف Bien sûr, شوف déjà premièrement et comment ça se déroule كاع très bien. شوف premièrement déjà يا خويا نستعرف بك باسكو لو فات كو خديت الانيشياتيف تسمع على بالك باللي سي ان دومين تري امبورطون اللي راهو غير يزيد يكبر ويكبر في الجزائر. c'est l'avenir. Bien sûr parce que le monde راهو غير يزيد ديجيتاليزا واللي يقول ديجيتال يقول ابليكاسيون يقول سيت يقول برودوي ديجيتال تسمى باش تخدمهم لازم لك يوزر اكسبيرينس صح. وحده من العفايس اللي على جالهم حبيت نكمل فيها ياسر كما قلت باسكو ياسر كانوا كاينين عباد اسي اكسبيريمونتي في الدومين تاع الديزاين باش يقدروا يمدوا لك لو بروسيسوس المليح اللي تقدر تخدم به راك فاهمني. كاين دي زاجونس ولا دوطر فريلانسر اللي نعرفهم تاع ما نعرفهمش اللي يصوتيو لا بارتي يو اكس ويروح ديريكتومون لا بارتي يو اي راك فاهمني. تسمى يبدا يخدم دي زانترفاس هكذاك ما على بالوش اللي من راهو يخدمهم ما على بالوش وشنو هو لوبجيكتيف تاع واش راهو يخدم اكسيتيرا اكسيتيرا. حنا فيها سير واش كنا نديرو كسوا لشاك فيتشر جديده تسمى لشاك نوفال اوبسيون ولا بور ريغلي ان بروبليم اللي كاين ولا نديرو لا ريشيرش جوست لا ريشيرش واش كنا نديرو. انا بيرسونيلمون كيما قلت لك بديت خدمتي فيها سير اون طونك يو اكس ريسيرشر دونك واش كنت ندير كنت نرفد الورق فيهم دي كاستيونير نهبط لتحت وين كاين لي شوفور باسكو فيها سير لي شوفور لا فورماسيون تندار لتما سور بلاص وين كاين الكيو جي تاع ياسر نهبط لتحت نحكم ان يوتيليزاتور دو تيب شوفور كيما قلت لك نروح ليه نقول يا خويا البارتنر اسكو معليش نبوزي كاسكو كاستيون باش نقدروا ناميليوريو ليكسبيريونس تاعك مع ياسر. بيان سور الحمد لله جامي صراو لي دي بروبليم مع الناس وين يقول لك ما تسقسينيش ولا باسكو ماذا به تسقملو ليكسبيريونس اللي راهو يعيشها. بوزيو له دي كاستيون اون في ريشيرش كونتيتاتيف وكاليتاتيف تسمى كاليتاتيف كي نبوزي له هكا دي كاستيون افيك دي انترفيو 1 on 1 وكونتيتاتيف كي نرمو دي فورمولار اون لين ولا بليكيب تاع داتا اللي عندنا نجيبو هذوك لي انفورماسيون كامل من عندهم نديرو يوزر اناليسيس وين هذوك لي انفورماسيون كامل اللي جبناهم راح نتريتيو باش نجيبو لو ماكسيموم دو تروك كومون بينهم تسمى البيهافير باترنز الحاجه اللي اكزاكتومون البيهافير باترنز هذوك نرفدوهم ونشوفوا اسكو سا مارش ولا سا مارش با. تسمى لا بارتي يو اكس ريسيرش كنا نديروها في الديبي كي قبل ما نبداو نخدموا على فيتشر كنا نديروها في الوسط كي بداو نديفلوبيو في الفيتشر هذيك كنا نديروها في لافون وين تيستيو مع لي يوتيليزاتور هذوك البروتوتيب تاع الفيتشر تاعنا. تسمى كنا نديفلوبيو الفيتشر ديريكتومون نهبطو طاك راهو عندك لو بروتوتيب في التليفون نتيستيو مع اليوزر اون طون ريال نشوفوا كيفاش ينتراجي مع لو برودوي اذا شفنا بلي راه بون انتراكسيون معاه ما كاش برودوي اللهم بارك سي بون نعطوها لي ديفلوبر باش يديفلوبيوها. اذا شفنا بلي كاين دي بروبليم نعاودو نديرو اون ايتيراسيون نفهموا اكزاكتومون البروبليم نعاودو نتيستيو اكسيتيرا. تسمى الحمد لله كل بروسيس كنا نسيو نريسبكتو لو ماكسيموم لو بروسيس
بيان سور très مين bien. بيان سور مين كاين سيرتان بروبليم تاع تكون بريسي ولا بالك الفيتشر هذه باش تسييها لازم تحط لوتيليزاتور في ان كونتكست اللي ما تقدرش تحطو فيه، راك فاهمني؟ مي هكا نسيو ونتيستيو مع لي زوتيليزاتور لو ماكسيموم، باسكو انا واش امن باللي اليو اكس الحاجه المليحه فيها سي كو لازم تجيب ريليفنت انفورميشن، لازم تجيب دي انفورماسيون صحاح من عند دي زوتيليزاتور. فوالا باسكو لو كان دير لو ديزاين تاعك هكاك برك بلا ما على بالك شنو، ما على بالكش ميم با اللي راك ديرو كيفاش راك حاب يعرف يستعملو. دايور في الاي دي اف كيما قال لك الاخر لا ميثود كلاسيك اللي كانوا يديروها بكري في اليوزر اكسبيرينس سي لي فورمولار هذوك اون لين تعمرهم شغل سورت دو كيستيونير تشوف لوتيليزاتور ومن بعد لقاو بليك شغل الهضره برك ما يعطيلكش في الصح واش يدير في لونفيرونمون ديالو كي انتيراجي مع لابليكاسيون شغل كيلي لي فريستراسيون ديالو ولا كيل سون لي موتيفاسيون ومن بعد كيفاش بداو يديروا سي يبلاسيو دي كاميرا في لونفيرونمون ديالو يشوفوا الكومبورتمون ديالو لو فيزاج اي تو بور باش يعرفوا ليموسيون كي جينير لابليكاسيون هذيك كونت شي لوتيليزاتور. كوتي هي شوف لو كان جيت تشوف الحاجه اللي قلت لي عليها دوكا هي quantitative research تسمى اون ريسيرش سو باز على لا كونتيتي تسمى تجيب دي انفورماسيون ستاتستيك اكزاكتومون تجيب دي انفورماسيون اون ماس والوان اون وان انترفيوز كيما قلت لك سي راح تجيب دي انفورماسيون كاليتاتيف وهي ماشي وحده مليحه وحده ماشي مليحه مي كل وحده وعندها ليوتيليزاسيون تاعها كل وحده وقتاش تيوتيليزيها من داك لازم تيوتيليزي الكونتيتاتيف ومن داك تيوتيليزي الكاليتاتيف ومن داك لازم تيوتيليزي لي دو وتدي العفايس بوزيتيف منها ولا عفايس بوزيتيف منها. هذه هي طري بيان. سمعتك من قبيله قلت له tu as fait des formations après l'IDF درت دي ترينينغ هنايا en Algérie est-ce que il y a c'est des événements ولا c'est juste des forums ولا qu'il existe des formats des écoles où ils يديروا الترينينغ في user experience design. والله راني فرحان كي سقسيتني لا كيستيون هذه. شوف جوستومون سي شوف بزاف لي بوزيوها حابين يتعلموا مي باش يخلص اون فورماسيون سي با لوجيك سي با دوني ا تو لو موند وماشي كاع الناس ils sont prêts يخلص اون سون باش يخلص باش يتعلم حاجه اللي ما على بالوش كيقرا اونتر بارونتيز برك جو لي سيتي مقبله في ان كومونتير كاين user experience design master class c'est une plateforme ما يعطيلك سيرتيفيكا مي c'est une mine d'information في user experience فيها elle est payante من بعد اسمح لي باردون قلت لك avec le code promotionnel CARE CARE donc un accès gratuit ou la formation elle coûte واقيلا 400 et quelques dollars بالكود بروموسيونال هذاك un accès gratuit donc اللي حب يتعلم الاخر ديجا انا نغارديها ومن بعد نضرب عليها طله فوالا عطاو لك même des documents documentés des exemples. انا فاهمك. انا بيرسونيلمون وين كنت ندير لي فورماسيون بون كيما قلت لك كي دخلت في الدومين لاسوسياتيف يا 4 حاجه المليحه سي لي كلوب ما بيناتهم يتعرفوا تسمى كاين دي ممبر اللي داخلين هنا وداخلين هنا وداخلين هنا تسمى اون كالكو سورت يكريو ايكو سيستيم تاع دي جون اللي يتعرفوا ما بيناتهم وعلى بالهم كل واحد واش يسحق تسمى كي ان كلوب يسحق ان فورماتور في هذاك لو دومين يعيط لك انت تجي دير له انفورماسيون. انا كي بديت في الاول بالك لا بريمير فورماسيون اللي درتها في الدومين تاع اليو اكس درتها مع صاحبي انيس مهني وحنا في جوج درنا لو طاج كيف عند ياسر تما كي اوتيك دي فورماتور في اليو اكس حنا زوج درنا لا بريمير فورماسيون تاعنا في ان ايفينمون اللي عيطوا ترينينغ كامب تاع اوتيك ايام كينا مدينا لو ماكسيموم تاعنا لدي بيرسون دي بارتيسيبون اللي الحمد لله يا ربي مازالهم لليوم يقولوا لي بلي ils sont toujours passionnés بالدومين تاع الديزاين وماذا بهم يتعلموا بلوس بالدومين تاع الديزاين. اما لا هذوك الناس كيش تبلي راهم كاين دي جون انتريسي بالدومين تاع الديزاين راهم كاين دي جون اللي على بالهم بلي اليوزر اكسبيرينس سي كلكو شوز دو تري امبورطون. بديت نسيي بلوس اون بلوس دو فورماسيون بديت نسيي ديبلاسي من
صدقني لا في نوطا تاعي يعني البلاد اللي زدت فيها زرتها بور لا بروميير فوا باش ندير اون فورماسيون تاع يو اكس اللي هي المديه وين عطوني جماعه تريب تاك اللي هم بيج اب ونحيهم بالمناسبه يعطيهم الصحه. سيتي اون فورماسيون شابه بزاف يعني اللي الحمد لله يا ربي قدرنا نديروها لتما في مديه. بديت نزيد نشوف ثاني درت فورماسيون في اش او سي وين حرت سانسيرمون كيشت باللي كاين ناس اللي خاطيهم دومين تاع ديزاين تسمى خاطيهم دون لو سونس ماشي لازم يتعلموه ولا بالك ماهمش يتلاقاو به في الكوريكوليوم تاعهم في تسمى دومونديو لك في السي في تاعك مي هكاك كانوا حابين يتعلموا. اما انا شوف كي نشوف واحد يتعلم ندير لي مان اي لي بيي باش نمدلو الماكسيموم وكنت نديبلاسي منهم اذا كنت نهرب لهم من الخدمه باش نروح ندير انفورماسيون هنايا بوليتا كيف مع جي دي جي يعني سيت ندير له ماكسيموم تاعي. من بعد شفت باللي الحمد لله قدرت نمد في الدومين تاع لاسوسياتيف قدرت نعاون دي ستوديون لي بارتيسيبيو في دي زيفينمون باش نقدر في الديزاين بديت نسيي نشوف اكثر. كنت نعرف واحد صاحبي اللي اسمه رمزي كويران اللي صباح ديجا كنت معاه ورمزي عنده اون بلاتفورم اللي اسمها ايتود ديزات اكاديمي. ايتود ديزات اكاديمي اللي يديروا فيها دي فورماسيون في الديجيتال. انا شفتو بلي كان يدير دي فورماسيون في الديجيتال وانا بنادم اللي يصدم خو انا بنادم اللي كاين نحب افسا نصدم الماكسيموم اللي حيقوله لك سي لا راك شايف ما هذا شغل نيجاتيف كامل سي لا رمزي صح خو كنا تلاقينا مره برك مقبل رمزي صافا اكسيتيرا قلت له يا خو ما خصكش ان فورماتور في يو اكس باسكو نيفيك بلي راك لونسي دي فورماسيون في ديجيتال هو يدير دي فورماسيون في ويب ديزاين تسمى في ووردبريس. قال لي بنتي خصني ان فورماتور اي بان تلاقينا موراها ديريكتومون واليوم داير صباح بارطاجيت لهم فوتو في انستغرام مازلنا نتورنيو في لا فورماسيون اللي راح تخرج تاع يو اكس ديزاين سا سرا اون فورماسيون اون بلانديد ليرنينغ اللي تندار افيك دي فيديو وشاك شابيتر غير يخلص عنده اون فورماسيون فيزيك تسمى تشوف هذوك لي فيديو غير تخلص لا فيديو هذيك عندك موراها اون سيستم فوالا تسمى باغ اكزومبل عندك لو شابيتر تاع يو اكس ريسيرش تقرا يو اكس ريسيرش نتلاقاو بالسبت براتيكيو على ان بروجي في لابارتي يو اكس ريسيرش من جوج سمانه هذيك تزيد تعلم يوزر اناليسيس تعلم دير لي مابينغ لي لو ميم كونسيبت تاع اي دي اف سي دي فورماسيون ما عاد عندك تاخذ الفورم هذاك وتبارطاجي تشد ان اكزومبل تو فا لاناليزي و exactement pour apprendre. Bien sûr, alhamdoulilah, on a essayé le maximum la formation تخرج d'ici la fin رمضان ان شاء الله. On a essayé d'accélérer في la partie tournage mais on se base toujours على la qualité تسمى ماذا بينا كي يخرج ان كونتوني تخرج واحد de qualité. شفت بلي اوكي دوكا راني نسي نمد كاع واش نقدر في هذا لو كوتي تاعي مي كيما قلت لك انا بنادم اللي ما يهدمش تسمى واش درت ثاني راني نخدم دو كونتوني في ان بلوك بيرسونيل اللي راح يكون في انستغرام تاعي. لا بروميير بوبليكاسيون راح تكون نهار السبت ان شاء الله. راني مدد ان كونتوني لي بيرسونيلمون راني راضي عليه. سقسيت الناس واش راهم حابين سقسيت الناس على لا لونغ اللي راهم حابين يتعلموا بها سقسيت الناس على الفورما اللي راهم حابين يتعلموا به سبت الناس باللي شفت باللي كاين ناس راهم حابين يقراو كاين ناس راهم حابين يشوفوا دي فيديو كاين ناس راهم حابين يسمعوا دي بودكاست اكسيتيرا. راني نخدم في الكونتوني كيما قلت لك لا بروميير بوبليكاسيون تاع لو كونتوني تاعي راح تكون بالسبت ان شاء الله. وراني نقول بالسبت باش ندير لا بريسيون روحي انا ثاني تسمى باش نريسبكتي لو ديدلاين تاعي. اي فوالا يا خو انا قلت لك كي شفت باللي سي ان دومين امبورطون واللي راح يعاون في لا ديجيتاليزاسيون تاع الكونتوني في الجزائر ماذا بيا جمع واحد اللي الى انتريسي بهذا لو دومين يقدر يتعلموا سون ريان تسمى راك قاعد في الدار بتليفونك تتعلم يعني كان اون انفورماسيون بور جور سي سا لو بوت تاعي نسقموا لي سكيلز تاعنا باش نقدروا نسقموا لي برودوي تاعنا وبيان سور d'après اسمح لي d'après ce que je comprends sur c'est des posts Instagram وين تحط فيهم لي بون براتيك تاع اليوزر اكسبيرينس
لي بون براتيك تاع اليوزر اكسبيرينس مي ماشي برك لي بون براتيك باسكو ما نكذبوش على روحنا. اليوم كي تحب تعلم يوزر اكسبيرينس ما تستناش اسلام يجي لك باش يعلمك يوزر اكسبيرينس، تدخل الانترنت وتعلم يوزر اكسبيرينس كيما حبيت. كاين دي جون اللي عندهم 20 مره اكثر اكسبيرينس على واش عندي انا. كيما قلت لكم كاين كاريزما، كاين اي جي Mm-hmm.